إنا لله وإنا إليه راجعون. النهاردة فقدنا إنسان غالي علينا كلنا، اللاعب المحارب إبراهيم شيكا. شيكا لاعب الزمالك السابق توفاه الله النهاردة الساعة 7 الصبح بعد صراع مرير مع مرض سرطان المستقيم. كان راجل طيب وشجاع وراضي بقضاء ربنا حتى في أصعب لحظات حياته. أول ما عرف إنه عنده السرطان سجد شكر لله وقال بالحرف: الحمد لله، أنا راضي وربنا اللي ابتلاني قادر يشفيني. كان عنده أمل يعيش علشان أولاده ومراته، علشان أسرته اللي كان بيحبها من قلبه. لكن المرض ما كانش سهل، الجلسات الكيماوية أثرت عليه جدا ومبقاش قادر ياكل، وتعبه زاد لحد ما دخل العناية المركزة. وآخر 24 ساعة كانت الأصعب. تشيكا كان بيصارع الموت، دخل في غيبوبة استمرت 10 أيام، فاق منها مرة واحدة. لكن جسمه ما كانش مستحمل، ومفيش حاجة نفعته بعد انسداد في جهاز الستوما اللي بيستخدمه مرضى السرطان. مراته هبة أيمن اللي كانت دايما جنبه كشفت إن البداية كانت من مشكلة بسيطة أثل بسببها عملية، لكن بعدها بدأت المضاعفات والنزيف، وتأكد إن عنده سرطان. فضل يقاوم، يتعالج ويتألم، لكن دايما شاكر وراضي ومحارب. شيكا كان إنسان قبل ما يكون لاعب، كان ظهر الناس كتير وكان بيحب الخير وكان مبتسم رغم الودع. ربنا يرحمه ويغفر له ويصبر قلب أهله وأولاده. يا ريت كل اللي بيسمعنا يدعي له من قلبه علشان تعب السنين يكون في ميزان حسناته. وداعا يا شيكا، هتفضل فاكرينك مش بس كلاعب لكن كإنسان محارب ما استسلمش أبدا.